هذا الشراب أحضرته أمي، أخبرتني أنه مفيد للحمل. اشربي يا دوقوز، ففيه خيرنا معا. سأشربه من يدك، سأشربه حتى ولو كان سما وأنا مغمضة العينين. حتى وإن خنتني واتخذت من تلك المرأة زوجا لك، أعطني الكأس. ليس هناك من يقدم السم لمن يحب. ماذا تقول يا هولاكو؟ كيف عرفت؟ قلت لك إنه مسموم. ويلي، أصمد يا هولاكو، سأستدعي الناسك والحكيم، سأوقظ كل ما في القصر. لا توقظي أحدا، السم يؤلمني لكنه لن يقتلني. كيف؟ كيف هو مميت؟ السم لا يقتله لاكو يا دوقوس، عودت نفسي أن يكون ترياقا يحميني من غدر الخونة.